عليكم. اليوم بدي أقدم لكم وصفة فطائر السلق تختلف عن بقية الوصفات التي قدمتها على قناتي. تختلف بتتبيلتها المميزة بالحمص وأيضا بعجينتها المميزة. أنا هون عندي حمص قبل بيوم، نقعته، تاني يوم سلقته نصف استواء. حطيت انا الحمص بالمدقة، ولكن ما بدي يكون الحمص انا مهروس، بضغط عليه فقط ضغط مثل ما انكم شايفين. هيك بدي اياه يكون يعني حبات الحمص مو مهروسة، بس تكون يعني هيك قطع صغيرة او الحمصة مفصولة شقفتين، هيك بدي اياه. انا هون عندي حزمة سلق بقطعها، يعني بفرمها وبعدين بغسلها جيدا يعني كتير منيح. وهلأ أنا بدي أعمل حشوة فطاير السلق. بحط هون 3 معالق زيت زيتون و3 معالق زيت مازولا. أنا هون بصلة مقطعتها قطع صغيرة، ضل بحرك فيها حتى تأخذ لون شفاف. بعدين بحط فوق منها السلقة، بقلبهم مع بعضهم، يعني بستمر بالتقليب حتى يندمج البصل مع السلق. بس يدبل السلق بحط التوابل اللي هي ملح، بابريكا، كمون، والسماء هو بيكون عنصر رئيسي بالحشوة. بعدين بحط الحمصات. هون بعدين انا بستمر بالتحريك حتى يندمجوا مع بعضهم ويدبل السلق تماما. بعد ما يندمجوا ويدبل السلق بغطيهم وبخليهم على النار مدة 10 دقائق فقط. شايفين كيف دبلوا كلهم مع بعضهم وكيف اندمجوا؟ هلأ خلاص بغطيهم لمدة 10 دقائق، وبعد 10 دقائق بطفي الغاز. خلاص استووا، بتركهم على جنب حتى يبردوا تماما. الآن نبدأ بتحضير عجينة الفطيرة السلق. 2 كوب دقيق، معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة سكر، معلقة صغيرة بيكنج باودر، ربع كوب زيت نباتي، معلقة طعام خميرة. منقلبهم مع بعضهم ندمجهم. بعدين منضيف عليهم ماء فاترة بالتدريج وليس دفعة واحدة. بعدين بنضل نعجن العجينة حتى تصبح طرية. وبعدين بندهنها على وشها، بندهنها بزيت نباتي وبنغطيها لمدة ربع ساعة حتى تتخمر. أنا ملاحظة مهمة، أنا هي العجينة بعتمدها بجميع أنواع المعجنات لأنها بتطلع معي كتير مظبوطة. بتمنى تعتمدوها، وأنا هيدي الوصفة نزلتها عندي على قناتي. هلا مسحتها للعجينة بزيت نباتي وغطيتها، وبعد ربع ساعة ببلش ابدأ اشتغل فيها. انا هون عملتها بشكل دائري. طبعا انت الشكل بدك اياه قطعتها بهالطريقة بغطى طنجرة. والصينية اللي بدي احط فيها العجينة انا هون بدهنها بزيت نباتي بجميع اطرافها. بعدين بحط الطبقة الاولى من العجين. بعد ما حطيت الطبقة الأولى أنا هون بقى بحط حشوة الفطيرة واللي عملتها من شوي بحطها.
بحطها بعدين بضغط عليها مشان تلزق، مثل ما كان شايفين، مشان يعني تلزق ما تفرط معي. بضغط عليها بشكل جيد. انا بعمل هلا الطبقة الثانية من العجينة مشان حطها فوق الحشوة. بعدين بقفل جميع الجوانب الأطراف، يعني بقفلهم مثل ما عم بعمل. هلا بعدين بقطعها بهالطريقة هيدي مشان تطلع معي فطائر كل وحدة لوحدها. هذا هو الشكل النهائي لفطائر السلق. انا بدي ادهن وشها هلا مشان يطلع لون ذهبي. بيضة، رشة فلفل اسود، وبحط لها ايضا 5 6 نقط من الخل. الخل مشان يقتل زنخة البيض، كتير مهم. بعد ما بنخلطهم جيدا بندهن وش الفطيرة بشكل يعني كامل. هذا هو الشكل النهائي. هلا انا بدي زينها بالسمسم، وبعدين بزينها كمان بالسمان. تعطيني اول شي شكل ومنظر حلو، تاني شي طعم مميز. بحطها بالفرن. هلا بشعل الفرن من الاسفل او من الاعلى، او اذا بدك بس من الاسفل حتى يستوي، بعدين من الاعلى حتى تاخد لون ذهبي بنطفي الفرن. وانا هلا بقطعها بهالشكل مشان تطلع معي فطائر منفصلة عن بعضها. شايفين كيف بعمل؟ مشان تطلع كل فطيرة لوحدها. شايفين طلعت فطيرة لوحدها، هيك بدي انا يطلعوا معي. لهيك قسمتهم بهديك الطريقة. هذه هي العجينة وها هي الحشوة. ريحة بتجنن والشكل بجنن والطعم بجنن. بتمنى تجربوها، كتير كتير طيبة. وانا كمان عملت بنفس العجينة شكل تاني للفطاير، عملته بشكل اسطواني. قطعته بشكل دائري وبعدين حطيت بقلبه الحشوة. هذا ما عملت هالطريقة هيدي بالفرن، لا أنا قليتها بالزيت النباتي على النار. بنلفها بجميع أطرافها بشكل جيد من الطرفين. نضغط عليها منيح ومنلفها عشان ما تفتح معنا. هذا هو الشكل، متماسك يعني ملفوفة بشكل جيد. بعدين بقليها بزيت نباتي. هذا هو شكلهم النهائي، لونهم بطير العقل، الطعم بجنن، الشكل حلو. بتمنى تجربوا وصفتي. فطائر متميزة، شكلها حلو والطعم طيب كتير، ما شوي. وخاصة الحمص ميزها عن باقي الوصفات اللي عندي. بتمنى تعجبكم وصفتي. اشترك في قناة تشجيعا لي.